ازيكم وعاملين ايه؟ مساء الفل عليكم وعلى احلى عيون بتتابعني واحلى ناس بتعمل لايك ومتابعه وشير. هدعيلكم كلكم ان شاء الله. نتعشى مع بعض عشاء خفيف النهارده. هنعمل بانيه بدبس الرمان. هو في ناس بتقول عليه مشوي، في ناس بتقول عليه بانيه بدبس الرمان، بس هو صراحه حلو، وصفته حلوه، مش مكلف، مش بيبهدل الدنيا كتير. حاجات كتير قوي هتشوفوا بقى، مش هرجع عليكم كتير. ده نص بانيه مغسول كويس طبعا ومتصفي كويس جدا. اهم حاجه يكون هو متصفي، ما يبقاش فيه ميه خالص، ولا بانيه ولا ميه، لان البانيه او ميه او اي حاجه، آه البانيه او الفراخ لما بيبقى فيها ميه بتعمل ريحه زفاره، ما بتبقاش حلوه، فلازم تصفي كويس. ايه بقى التوابل بتاعته؟ صلوا على النبي. اول حاجه كوبايه لبن. تمام، قرب منكم كده شويه عشان تشوفوني. لا مش قوي كده. كوبايه لبن نحطها. هو المفروض والاصح يعني اللي هي كوبايه زبادي او كوبايه لبن رايب، بس انا ولا عندي زبادي ولا عندي لبن رايب بصراحه، فقلت احط لبن هيدي برضو نفس التكنيك ونفس المفعول. المهم بس ان احنا عايزين حاجه ترطب الانسجه بتاعت اللحمه، فاهميني؟ دي اهم حاجه في الحياه يعني. لبن بقى، رايب، زبادي، بس لازم تحطوا حاجه من دي. وبحط ده خل تفاح، بحط منه يعني معلقه صغيره خالص، مش كتير، حاجه صغيره خالص. وطبعا المكون الاساسي هو دبس الرمان. اوكي، بس هو اصلا خلصان، ما بستغناش عنه على فكره في اي حاجه. في اي حاجه مش بستغنى عنه، حتى في توابل الفراخ اللي هي المشويه، اللي في الصينيه، في الفرن، حاجات كتير بستخدم فيها دبس الرمان صراحه، الكبده، الحاجات دي. ونحط معلقتين زيت زيتون، بس انا زيت الزيتون بتاعي ده تقيل قوي، مش زيت زيتون اللي هو الخفيف اللي هو بكر ده، لا ده جايلي من بلده اصلي فتقيل قوي. هحط معلقه واحده بس، لان ريحته قويه قوي ونفاذه جدا، يعني بحطه على اي اكل تبقى ريحته قويه قوي. تمام. وطبعا نحط ملح. الملح ده بقى، بصوا يا جماعه، انا مش بعرف احدد صراحه التوابل بالمعلقه، انا بحطه بالبركه. كزبره ناشفه، يعني نقول مثلا نص معلقه لو نص بانيه، او معلقه ممسوحه لو كيلو بانيه. تمام. بابريكا، ده اهم حاجه عشان تديها لون. فلفل اسود، ده اهم حاجه برضو، هو كله مهم مفيش حاجه اهم. تمام. ونجيب معلقه صلصه، نحطها عليها وبس، ولا اي حاجه. يبقى احنا كده هنجيب نص كيلو البانيه. وبص ما يكونش يعني تقولوا بتاع الفراخ وهو بيقطعه ما يبقاش رفيع قوي عشان ما يتحرقش، يعني ايه، يبقى فيه سمك شويه، تخين شويه ومش تخين قوي برضو عشان خاطر يستوي من جوه. تمام. هنجيب نص كيلو بانيه، هيتغسل كويس وهيتشطف، وبعدين هنحط عليه التوابل: ملح، فلفل اسود، بابريكا، كزبره ناشفه، وتوم باودر، بس انا للاسف ما عنديش توم باودر، دبس رمان، زيت زيتون، وطبعا ما ننساش كوبايه اللبن او الزبادي، دي اهم حاجه. اوكي. ومعلقه الصلصه. وبعد كده بقى نقلب كله في بعضه. لبست لكم جوانتي عشان خاطر ما تقرفوش مني، عشان انتوا المره اللي فاتت ساعه الكبده حسيت كده ان انتوا نفسيكم شالت مني شويه. اوكي. هنقلب بقى البانيه، بس انا كترت اللبن شويه. نقلب البانيه كويس جدا في التتبيله. عندك مستردة ممكن تحطي شويه بس مش كتير. تمام. والمفروض بقى بنسيبه اقل حاجه خالص في التتبيله دي من ساعتين ل3 ساعات، دي اقل حاجه. والمفروض اصلا هي تتساب من قبلها بيوم في التلاجة، ده الصح. لكن لو انت ما عندكيش وقت مثلا، مستعجله وعايزه تعملي حاجه خفيفه وزهقتي مثلا من البانيه العادي، من الشاورما، من الحاجات دي، هتعجبك اول وصفه دي وجربيها، وخفيفه ومش مكلفه، يعني توابل وزيت بقى وبقسماط طبعا، انتوا فاهمين بقى الدنيا بقى، والطرطشه بقى والدرمغه اللي بتحصل في المطبخ بسبب البانيه. فلا دي هتحبوها وصحيه كمان. خليكم معايا وبعدين نرجع نقلي البانيه تاني. ورجعنا لكم تاني. هنا بقى المفروض البانيه ان هو بات من بالليل للصبح في التلاجة، او بعد ما عدى عليه 3-4 ساعات. تمام. نولع بس ايه، اهم حاجه العين كده تكون عاليه الاول، ما تبقاش العين واطيه النار، يعني عشان خاطر ايه، ياخد صدمه. تمام.
حط نقطه زيت خفيفه خالص في الطاسه. على فكره انا بحب احط زبده برضو، يعني بتطري الاكل شويه. تمام. كده بس الطاسه تسخن اهم حاجه قبل ما نحط البانيه عشان ما ينزلش ميته. تمام. ياخد بس صدمه بس اولانيه، وبعد كده اول ما ياخد لون من ناحيتين، ناحيه كده ثانيه وثانيه كده او ثانيتين بنوطي بقى العين شويه لحد ما يستوي. وبعدين في تريكايه كده المفروض بنعملها قبل ما نطلعه خالص، اللي هو ايه بقى؟ اللي احنا بنحط دبس رمان. انا بدور على المساكه بس انا مش فاكره بس ماشي اوكي. ما علينا. انا عندي مسكات كتير جدا والله، بس انا مش عارفه هي فين يعني. ماشي. هو طبعا لما تحطي بقى الزبادي او الرايب مش هيبقى سايل كده، واللبن طبعا سايل عشان اللبن. تمام. لا انا مش تمام. اوكي نصفيه كويس. هي احسن حاجه بقى ان التتبيله بتاعته ما بيبقاش فيها اي تكتلات. تمام. احنا حطيناها تاخد صدمه اولانيه، ده لازم يعني. انا مش عارفه اوريكم ازاي، خليكم معايا. كده تاخد لون بس الناحيه دي، وبعدين ايه نرجع تاني. هو هنا كده بعد ما اخد لون على الجنبين اوكي، المفروض بقى ان احنا هنا ايه بنعمل بقى ايه حركه بقى. ايه هي الحركه؟ بتفرق او برضو في الطعم على فكره، بتفرق جدا يعني. اللي عايز يعملها يعملها، اللي مش عايز يعملها برضه ما يعملهاش. هي بتفرق ان انا بجيب بقى معلقه دبس رمان ماشي، واول ما ياخد لون من الجنب بروح جايبه كده الفرشه واروح نازله عليها دهناها من الجنب ده كده. وبعدين بقى ما جبتش المسكه بس لقيت حاجه تانية الحمد لله. بندهن بقى ليه دبس الرمان عليها من على الوش، يعني هي خدت صدمه كده وبعدين قلبناها خدت صدمه كده، بنحط بقى دبس الرمان فرشه كده رايحه جايه عليها، بتديها بقى طعم جامد جدا بقى، بتديها طعم حلو مع مزز مع لون حلو قوي. هو ده اللون اصلا اللي احنا يعني بناكله بره او في اي حته، مش الفراخ، لان الفراخ لو قعدت فتره كبيره قوي كده على النار تتحرق، فاللي بيديها اللون ده الدبس الرمان. اخلص واوريكم الفاينل في الاخر. وهنا بعد ما خلاص البانيه خلص نطلع بقى ونشوف. على فكره والله يا جماعه حلو جدا، بيوفر خصوصا بعد ما الزيت غلي، مش هتحتاجي ان انت تقلي في زيت او حاجه، والبانيه وطرطشه الزيت برده والدنيا، وطعمه حلو، طعمه حلو جدا يعني، وحاجه جديده يعني. حتى لو ولادك مش بياكلوا بانيه، مش بيحبوه الحاجات دي، هياكلوه. احنا بقى معانا محمد هيدوق ويقول لنا ايه رايك. محمد بياكل كسر الشوكه. مبسوطين؟ يا رب تكونوا مبسوطين. اتلسع، يا رب تكونوا مبسوطين اكتر. طب عادي، لا عشان سخنه، بس عشان سخنه انا ممكن اقطم انا عادي، بس انا سحت اساسا والله. باكلها سخنه قوي. بصوا عامل ازاي اصلا، بس سخنه جدا يعني مش عارفه امسكها، فاهميني؟ حلوه جدا والله العظيم، جربوها بس لازم تسيبوها في التتبيله شويه، مينفعش تعملوها على طول. الف هنا على قلبكم جميعا. ما تنسوش تعملوا لي لايك ومتابعه، وان شاء الله فيديوهات جديده هتعجبكم باذن الله. باي باي.